السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ اخباركم؟ يا رب تكونون بألف خير وصحة وعافية وانتم تشاهدون هذا الفيديو. طبعا اليوم رجعت لكم فيديو جديد، يوم جديد وروتين جديد. اليوم اليوم عن روتين. جانا الشتاء وبلش البرد وبلشنا نطلع ملابس الشتاء، فحبيت اصور لكم هيجي من روتيني البسيط. يعني شلون احنا من يجينا الشتاء اطلع الملابس الشتوية. شوفوا هنا عندنا البرد ما شاء الله، كانت الدرجة مالت الحرارة يعني تحت الصفر، وهنا شوفوا الجو كلش ضباب وباردة يعني كلش باردة كانت بهذاك اليوم. فأول شي بديت الصبح، طبعا ابني صار دوامه صباحي، يروح من ب8:30 على المدرسة. أول شي أسوي له أكل وأوديه، لازم أني بإيدي على المدرسة، لأن ما يقبلون واحد يعني الجهال يروحون بوحدهم، هنا ما يصير، فلازم واحد يوديهم ويجيبهم. ولازم أسوي له أكل، فأخلي لأهلي عندي بالبيت يعني شنو متوفر عندي أسوي له وياخذه وياه ياكله هناك. فمثل ما تشوفون سويت له هيجي بيضة على اندومي على شي، كل شي كان، واخليه هي بالعلاقة وياخذها وياها الصبح. طبعا بعدين اروح لازم اني اوديه للمدرسة، اني اوصله ليم الحارس مالت الباب وارجع، ومن يرجع لازم اني اروح اخذه. يعني صف الاول هنا هيجي لازم تظلين السنة كلها تودين وتجيبين، لازم يعني ما يقبلون. طبعا مثل ما تشوفون سويته وكملته وحضرته، طبعا ريقته لابني وطلعنا. الدنيا الصبح بس كلش باردة والله، يعني طلعنا بس وصلنا المدرسة الا جمدنا من البرد. شوفوا شلون الدنيا ضباب وباردة كلش. اخذته مثل ما تشوفون وديته هناك للمدرسة، كلش زحمة، العالم هيجي سبحان الله ماكو. طبعا سبحان الله شوفون هيجي الجو هيجي بارد وضباب. الظهر طلعت الشمس ولا كأنه الصبح، يعني هاي هسه الساعة ب9 هيك الجو، بس الظهر طلعت الشمس. شوف هنا الناس يعني كلش زحمة قدام الباب مال المدرسة هاي، كل الناس يجيبون جهالهم، لازم يعني يجيبون الطلاب ويسلموهم لهاي الحارس بالباب يلا يرجعون. طبعا بعد ما رجعت سويت ريوق وتريقت اني وبنتي وبلشت بشغلات البيت. طبعا مثل ما تشوفون اول شي لميت الفراش، فقلت على هذه البردة لازم اطلع ملابس الشتاء، وكملت شغلات البيت وبلشت اطلع بملابس الشتاء. يعني الجو كلش بارد ما شاء الله. اني هنا مخليتهن الملابس، مخليتهن بهذا يعني شلون الخزانة او هيك شي يصير بالهاي. هنا اخليهن ما عليهن شي، يعني بس اخليهن لازم ما يفوت عليهن اي هوا، من يفوت عليهن هوا القاهن مقطنة، لانه الجو هنا كلش رطوبة قوية، يعني دائما رطوبة حتى بالصيف رطوبة وكل شي يخرب، يعني كل شي حتى الاكل يخرب، حتى كل شي. يعني هاي الملابس تجين تلقيها مقطنة، الحيطان الكل شي، لانه رطوبة دائما وبرد ومطر وهنا الصوبة طبعا راح اطلعها هم، لانه الدنيا صارت كلش باردة، دوار الغاز ما يكفي. اطلعها مرات واحدة الصبح، يعني من يطلع مثلا يرجع يتحمى عليها شوية يدفي دينه. طبعا هنا مثل ما تشوفون طلعت هاي العلاليق بيها
الملابس مال جهالي مصفطات الشتوية اطلعهن الهم واضم الصيفية. يعني هاي كلها هيك تسوي، بس اني حبيت اصور لكم. طبعا بنات اني اريد اقول للجن انه اني سويت حساب انستغرام وراح اقوم انزل بيه يعني هيجي ستوريات، يعني اذا اقدر اني اسوي بيه انزل فيديوهات قصيرة او صور او هيجي، فاللي تحب تتابعني عليه راح اخلي الرابط بصندوق الوصف. اللي تحب تتابعني هناك نسولف ندردش، يعني يشوفون الستوريات، اني عادي اتابعكم، يعني اللي تحب اتابعها عادي ما عندي اي مشكلة. هذا عندي ابني الصغير مشارك كل شي، مشارك. اني اعزل بالملابس وهو يمي، نوب يبكي نوب يسكت نوب يضحك ومشاركني بكل شي. هنا طلعت هاي اهم فقرة طبعا القماصل، طلعتهن كلهن مالات الجهال ومالاتي كلهن طلعتهن. نوب يبكي نوب يسكت نوب يضحك، مخليته يمي شو اسوي له واشتغل، هو مشاركني بكل شي. طبعا هاي ملابس كلها طلعتها ما شاء الله، طلعت اشياء ما ادري يعني اصلا يمتى ضمتها. اكو منهن صغار ذبيتهن واكو منهن انطيتهن واكو منهن طلعتهن اكو منهن اصلا يعني ما يفيدن، ما اعرف ليش حاطتهن. واكو منهن لا والله زين ضميتهن، يعني مخليتهن يجن عليهم. اكو منهن زغرانات. طبعا حبايبي حابة اذكركم لا تنسوني من اللايك، بنات عافية لا تنسوني من اللايك. اني باعتبار مبتدئة يعني بهذا المحتوى، نقول بهاي التصوير والشي، اني اصور بس اللي عندي، يعني اللي الله مقدرني عليه، هذا اللي الله مقدرني عليه. يعني هاي اني شلون نقول هذا الواقع، يعني اني لا اتصنع ولا شي، هذا الواقع اللي عايشة بيه اني دا اصور بيه. واسأل الله ان يرزقنا ويرزقكم ويرزق كل انسان عنده يعني عنده هدف وعنده حلم ويوصل له ان شاء الله. ان شاء الله مع الايام بدعمكم طبعا يعني نتطور ان شاء الله، وتشوفون فيديوهات احلى وتشوفوني بايام احلى ان شاء الله، واشوفكم وان شاء الله دائما دائما كل من يشوفني يظل دائما بخير ويظل بصحته، واذا عنده حلم يحققه ان شاء الله يا ربي. اني من فتحت هاي القناة يعني ما يعني ابدا ما كان حتى ببالي اني اصور يومياتي او اصور روتيني او هيجي ابدا، يعني كنت هيجي فتحتها للتسلية بس. صرت اصمم فيديوهات انزل عليها، بعدين شفتها يعني قاموا يجوني متابعين عليها، وهاي طبعا هذاك المحتوى اللي اني كنت انزله قبل غير هذا، بس بعدين قلت خليني بما اني فتحتها وصعدت يعني صار بيها مشتركين ما شاء الله، يعني بلشت بيها وان شاء الله اظل بيها لما الله يرزقني منها ان شاء الله يا ربي، وتكون مصدر رزقتي. طبعا مصدر رزقتي الاساسي هو انتو دعمكم، يعني من ثم تعبي والقناة. يعني اني هسه الحمد لله الحمد لله اني بذاك قبل فيديو
يعني حشيت لكم انه اني قدمت قناتي لليوتيوب، الحمد لله هسه قبلوها، ويعني صارت نظامية، يعني نقول يعني فتحت القناة وصارت نظامية باليوتيوب الحمد لله. وبعد كم يوم ان شاء الله محضرت لكم فيديو مفاجأة، ما راح اقول لكم عليه، مفاجأة كلش حلوة راح اسويها ان شاء الله. اتمنى تتابعوني وتحطوا لي لايك حتى تشوفون الفيديو اللي راح ينزل، اللي ما حد متوقعه ايش راح يصير. اني محضرت له لسه بكل شي ما سويت بيه، محضرت له راح اسوي ان شاء الله. يعني ارجو منكم تتابعوني فضلا وليس امرا، تابعوني وحطوا لي لايك، ولا تنسون تتابعوني على الانستغرام. طبعا بنات مثل ما تشوفون عندي هاي الصوبة ما اعرف بيها تراب، يعني كلش قوي، يمكن اني هيك مخليتها. المهم وجيت قلت خليني انظفها تنظيفة زينة، هي من هاي اللي يخلون بيها مي وتطلع بخار. فبلشت انظف بيها، مسحتها كلش زين، وبعدها شغلتها مثل ما شفتوا بداية الفيديو. انا احب الصوبة، انا كلش احب الصوبة. طبعا كل شتا ما يفوتني شتا اذا ما اعلق شي بالصوبة. اني ما اتحمى على الصوبة اذا ما لو انشوي لو اعلق شي، لو اجيب الجواريب احميهن واعلقهن على الصوبة. وهنا خليت لها ماي، لازم امليها ماي على مود يعني تدفي الغرفة مثلا من نشغلها. هسه راح اشغل لكم اياها وشوفوها شلون. اول شي طبعا ما عرفت اشغلها، ما اعرف اثاري ضال هذا الواير جواها، وخرتها وكانت تشتغل. ما اعرف شوف ضل الواير جواها، بعدين حركتها اشتغلت ما شاء الله عليها زينة. طبعا اني نسيت انه هاي الصوبة ما كانت الي، يعني هاي اني اول سنة اشغلها، قبل ما كانت عندي، كانت وحدة غيرها. وهنا مثل ما شفتوا خلصت شغلي، طلعت هدوم الشتا، ضميت هدوم الصيف، خلصت شغلات البيت كلها، وظلت عندي اخر شغلة وهي لازم اروح اجيب ابني من المدرسة. وطلعنا اني وبنتي، غسلت لها وبدلت لها ومشطت لها، هي لازم ترفج ومستعجلة تركض، تريد تركض تروح وياي. طبعا الدنيا الظهر، شوف اللي يشوف هذا الجو يقول هذا مو نفس الصبح، بس سبحان الله يعني الجو ساعة يتغير. شوف شلون الشمس الصبح كانت درجة الحرارة والله يمكن 13 تحت الصفر، ما اعرف صفر ما اعرف لها. المهم شوف الشمس شلون قوية، يعني ولا عبالك الدنيا برد الصبح. وهنا جينا للمدرسة، طبعا دا ناخذ ابني من المدرسة. شوف الناس شلون زحمة، هاي يطلعون للصفوف، يعني صف ورا صف، ويطلعون الناس والطلاب، كل من يروح على أهله، كل من أهله يجون يستلمونه من الباب. يعني ما قدرت أصور لكم كل شي، طبعا هو أصلا حتى التصوير ممنوع يمكن بالمدرسة. وبعدها جبت ابني ورجعت للبيت وخلصنا. وهنا حبايبي طبعا وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى يعجبكم وأتمنى استمتعتوا، ونشوفكم إن شاء الله فيديوهات جديدة. ولا تنسوني من اللايك واشتركوا بقناتي إذا ما مشتركين. عافية حبيباتي، اشتركوا بقناتي إذا ما مشتركين، حطوا لي لايك وتعليق حلو، ومع ألف سلامة وباي.